ملاحظة بأن سيتم تسجيل المكالمة. اهلا بكم في زين، سمع وياكم، تفضلوا. الو. سمر مرحبا سمر. اهلا وسهلا، تفضل. خاطر الله محمد انترنت ما عندي، الخاطر الاسلام. نعم، حضرتك مشترك بالانترنت عفوا؟ مشترك بالاسلام، عندي باقه اسبوعية وكل شيء ما حصلت من عندها. تمام عزيزي، حاليا شكلك على الخط وأوضح لك، تدلل وما يكون خاطرك الا طيب. من فضلك عزيزي، شنو الاشارة اللي تظهر لك فوق بالجهاز اذا ممكن؟ جاي تشهر لي افتح الصخام البيانات يطلع لي حمام صخام بوجهي 3G وانترنت ماكو، بس العلامة تتشر. ما كنت على تجاوز بلا زحمة عليك. انا ما متجوز، انا متجوز على حقي، انا ما متجوز على كاني. اي نعم عزيزي، صادق بكلامك اخوي، لكن ما يحتاج لهذا الكلام من فضلك. حاليا اساعد حضرتك، تدلل وما يكون خاطرك الا طيب. والله العظيم مليت، والله اقسم بالله مليت، يعني احط ب 7000 دينار بشرف جيت اسالك بالله يقبلها الله محمد انترنت ماكو. نعم، حضرتك وين ساكن؟ وين ساكن؟ بالمهجوم بمحافظة الرمادي، من الله يهجمها ان شاء الله. عفوا بلا زحمة عليك عزيزي، من فضلك بلا زحمة اذا ممكن. بالضبط وصلت لحضرتك؟ يا بنت الحلال الله يرحم والديك. هسه اذا الجهاز ما بيضبط هسه اخذيني على قد عقلي، هسه اعتبريني مهبول ما يخالف مسودن. نعم. اذا الجهاز هم تقول نعم عاد سوالف فوقها. اذا الجهاز ما بيضبط ما تشهر لي اشارة مال انترنت، ظاهر عندي اشارة 3G. صحيح. تمام لو لا؟ نعم. يعني الضبط مضبوط. يظهر عندي. نعم. تليفوني J5 وحاط الشريحة بالاول ومسودن، احسن شيء يحطوني بالقبر وخلص من الشبكة، اقسم بالله ترى مليت بالقران. نعم. لكن حاليا عزيزي اللي يظهر عندي مستخدم الانترنت، اخر استخدام عندك الساعة اخويا 11:51. يا غيرتك يا الله، بال 11:51 دقيقة، احسبي لي هسه الساعة بيش هسه، مو الساعة بالثنتين الا ربع، بالوحدة الا ربع العصر. يا عزيزي لانه حضرتك ما فاتح انترنت اخويا اساسا. والله ما طفيته، والله ما طفيته، الله ايش كبره والاسلام ما طفيته. نعم. صادق بكلامك عزيزي، تدلل وما يكون خاطرك الا انا قاعد داق علي، غير عندي مشكلة. نعم، اي تمام عزيزي، تدلل اكيد اساعد حضرتك، بعد ما تنهي المكالمة وياي. راح نطفي الجهاز الشغلة. الو. راح تقول نطفي الجهاز الشغلة، مو تمام؟ اي نعم عزيزي، لان الخط ما فيه اي مشكلة. بالطلاق بالثلاثة، بالطلاق بالثلاثة، ومطلقة مرتي بال 24، خاف بال 22 القى لها فتوى، قسم بالله طفيتها 5 مرات، قسما بالقران، قسما بالله. نعم. حاليا شلون تحب اساعد حضرتك اخي؟ دا ابلغ حضرتك انه ما عندك اي مشكلة بالخط. ما عندي مشكلة، وين اريد انترنت انا، اعطيتكم 7000 دينار مال باقه، انت ما اعطيتوني بلاش ترى. هم اخذت من عندي 7000 دينار بشرف صار 3 ايام من فعلك. تمام عزيزي، تمام اخوي، لكن حاليا يظهر عندي ما عندك اي مشكلة اخوي بالخط. هاي انت الانترنت شغال عندك يا اخي. ماكو مشكلة، الانترنت شغال صحيح، جات طلع عندي علامة 3G. نعم. بس ماكو. نعم. ماكو والله العظيم ماكو، اجيب مصحف احلف. نعم. على كلام الله ماكو. تمام عزيزي، من فضلك ولا زحمة عليك، متاكد انه هذا تظهر لك الاشارة؟ اقول لك خطوة خطوة على الشيخ عبد القادر، الاشارة عندي 3G full والشبكة full، بس انترنت والله ما عندي. عندك fiber؟ عندك شبكة عزيزي، تظهر لك 3G، تاكد ولا زحمة من الجهاز، لان الخط ما بي اي مشكلة. اقول لك والله 3G، جاي احلف لك على الله وبالعباس ابو فاضل 3G. تمام، حاليا شلون تحب اساعد حضرتك من فضلك؟ شلون تحب تساعديني؟ هاني داق عليك اقول لك انترنت ما عندي، هاي اي تمام. العفو، دا ابلغ حضرتك عزيزي، الخط ما بي مشكلة، تاكد من جهاز حضرتك من فضلك. عندك شخص اخر يعاني من نفس المشكلة قريب على حضرتك؟ والله قباله هي قاعد وياك، اقسم لك بالقران. ممكن يتصل بينا من الخط نفسه بلا زحمة عليك حتى نساعده؟ ماشي، هسه خليه يتصل بيك، ماكو مشكلة. تمام. تدلل وما يكون خاطرك الا طيب. سويتوا لي هذاك الثاني يتصل. العفو، من فضلك عزيزي، دا ابلغ حضرتك انه حاليا ماكو مشكلة بهذا الخط. اذا عندك اكثر من شخص بيعاني من نفس المشكلة خليه يتصل بينا حتى يكون عندنا علم بلا زحمة. ما دام اسمعي، ما دام تقولين ماكو مشكلة. نعم. وحلفت لك بالتوراة. نعم. وبالانجيل وقسمت لك بجميع. نعم. مقدسات الارض، انا عندي علامة. نعم. وانترنت ما عندي، يعني ما مصدقه. نعم. بيه تقول خلي الثاني يتصل علينا، بس اقول لك شغله. نعم. واحدة، حسبي الله ونعم. نعم. الوكيل، غير هاي ما اقولها. عزيزي من فضلك بلا زحمة عليك، بيظهر عندي ما عندك مشكلة أخي بالخط، لو عندك مشكلة أقدر أساعدك أخي، لكن ما عندك أي إشكال بالخط. يعني أنا جاي أكذب عليك كذا، متصل عليك جاي أكذب عليك. أخي ما بلغت حضرتك إنه حضرتك تكذب بالكلام عزيزي، دا بلغ حضرتك إنه ما عندك مشكلة بالخط. والله يا عمتي العزيزة، يا خالتي العزيزة، أنا ما أجي أحجز دبلوماسي، جاي أسوي مباشر، انترنت ما عندي، عندي علامة وماكو انترنت، اسبب الحصاد من. نعم. مكسور. رحم الله والديك، جزاك الله بالخير، اسفين على الازعاج. نعم. طبعا بس جت شوية. عزيزي من فضلك ولا زحمة عليك، تاكد من الجهاز من فضلك اذا ممكن، لانه الخط ما بي اي مشكلة عزيزي. والله الجهاز ما بيكون مشكله، والله العظيم المشكلة عندكم، والله العظيم المشكلة عندكم قسما بالله. اخي ما عندنا مشكلة حاليا بالانبار، لو عندنا مشكلة اقدر ابلغ حضرتك انه عندنا مشكلة اخي، لكن حاليا ما عندنا مشكلة بالانبار من فضلك. جزاك الله خير، ممنون انا لك اغاتي، الله يعطيك ابن الحلال ان شاء الله يسع قلبك. اسعدنا اتصالك، شكرا اتصالك، اتمنى لك والله ما في يوم جميل.